شباب يعطيكم العافية. طيب ظاهر من برنامج الساحر، في مجال اعمل معك خدعه؟ ليش؟ طيب بدي اول شيء بس على الكاميرا ترفع لي هاي بزيادة شوي عشان تشوف الكاميرا. كمان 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 بدي تشوف الكاميرا قديش الساعة عندك، عير لي اياها بالضبط. 2 و8. 2 و8. okay، بدي تفتح ايدك، بدي تحكي لي stop عند اي كرت، stop عند اي كرت. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ ايه؟ تاخذه. okay، فرجي الكاميرا، انا مش لازم اشوفه. لا انا مش لازم اشوفه، راح ابعد. فرجي الكاميرا منيح. جاهز؟ جاهز؟ okay، حط الكرت. okay، وين كرتك؟ متأكد صح؟ مرة ثانية اعطيني بس عشان نتأكد للمشاهدين. رد ايدك هيك، نزل ايدك. شو كان كرتك؟ شيخ ديناري. شيخ ديناري. إذا كنا 1 2 3 وفتحنا ايدك، وشيخ الديناري وين حطيته؟ في النص. إذا تأكدنا من شيخ الديناري، 1 2 شيخ ديناري، شيخ ديناري، شيخ ديناري، شيخ ديناري، شيخ ديناري، شيخ ديناري. لا لا استنى، هلا بنتأكد أنا وياك، بس تأكد لنا الشيخ الديناري موجود. ديناري موجود يا زلمة، هي في هلا بنتأكد مع بعض. هاي الشيخ الديناري موجود؟ لا. هاي ايدي في شو؟ في شو؟ نشوف لي خلال قديش خفيته على ساعتك. افتح الكرت بيدك. الله يرضى عليك. والله ورد جديدة. شكرا لكم. خلينا نكمل بالخليل ونشوف شو بنلاقي مفاجأة. اختار اي كرت بدك اياه. بدي هذا. ايه؟ هذا. اسحبه اسحبه. فرجينا الكاميرا وعادي اشوفه. فرجينا الكاميرا وعادي اشوفه. شو الكرت اللي اخترته؟ شو الكرت اللي اخترته؟ ما بعرفش شو اسمه. 8 كبة، ما بتعرفش الارقام؟ طيب افتح ايدك، هاي 8 كبة احفظ شكلها، حافظ شكلها منيح. وين بدي احطها؟ بايدك، سكر عليها بالايد الثانية، سكر. بدي كمان تحكي stop عند اي كرت. احكي stop، احكي stop، احكي stop. شو اقول يعني؟ يعني وقف، وقف. وقف. وقف، هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ بدي اغيره. تاخذه ولا تغيره؟ بدي اخذه. طيب، شو في بايدك؟ 8. 8 كبة، متأكد؟ متأكد. طب هون شو في؟ 8 كبة. شو في بايدك؟ لا يا ابن الحلال. شباب يعطيكم العافية. شو الأخبار؟ الطيب ظاهر من برنامج الساحر. حابين نعمل معكم خدعة، جاهزين؟ خدعة؟ خدعة بصرية. هذا كمان. جاهز؟ هذا كشيف، هذا كشيف؟ محترف، وحد الله. يعني ورطانين نحن، يعطيكم العافية. لا طيب ماشي. هلا بدي أطلب منك تحكي stop عند أي كرت. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ لا لا مش اللي شايفه، بدناش حدا يشوفه الا انت، لانه كرت المقلوب تاخذه ولا تغيره؟ غيره. تغيره، حكك الطبيعي. كمان مرة احكي stop عند اي كرت. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ هذا منيح. مش اللي شايفه. اللي مقلوب اللي تحت، تاخذه ولا تغيره؟ المقلوب. انت بتعرفوش هسه ولا حدا بيعرفه. تاخذه؟ مجرد ما اشوفه انا مش لازم اشوفه، فرجيه للكاميرا، انا راح الف وجهي. فرجيه للكاميرا، راح ابعد انا. لا لا لا، خذ راحتك، بس فرجيه للكاميرا وحطه هون بدون ما حدا يشوف. okay، وين كرتك؟ ايوه هون صح؟ لو نحط هيك وين بصير كرتك؟ بالنص. بالنص صح؟ لو رد نقلب كمان كلبه وين بصير كرتك؟ بعرف. بتغير. طيب بدي اجيب هون كدا كحة الشحات، إيه؟ وبدي منك بيدك تولع، يلا ولع، حط من تحت، حط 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 حط، مش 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 جاهز. شو كان كرتك؟ 7، 7 دينار اظن. شو كان كرتك؟ 5 دينار. 5 ديناري. رح نعمل هيك ونعمل 1 2 3، رح نلاقي كرت وحيد و5 ديناري. هاي 5 ديناري مش موجودة بالكروت. حساب لعيب طرنيب. مستحيل مستحيل 5 دينار موجودة بالكروت. والله انك مجرم. شو في بيدك؟ كبريت. كبريت، سكر على الكبريت. سكر عليها. okay، بدي تحكي الصبح عند اي كرت؟ خلص. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ لا. مش اللي شايفه، مش اللي شايفه. لا بدي اخذه. okay، فرجينا الكاميرا، انا مش لازم اشوفه. فرجينا الكاميرا، جاهز؟ 9 دينار. جاهز؟ وين الكرت؟ خلص. وين الكرت؟ وين الكرت؟ شو الكرت اللي اخترته؟ 9 دنانير. بعمل 1 2 3. خليك ثابت، تحركش. تحركش. مين اللي اختار الكرت؟ الشاب هذا. مين اختار الكرت؟ انت صح؟ 9 دينار الكرت اللي اخترته. خلينا نكمل بالخليل ونشوف شو بنلاقي مفاجأة. شو الأخبار؟ طيب ضامن برنامج الساحر، بدنا نعمل معك خدعة. جاهز؟ بدي أول إشي تشوف قديش الساعة قدام الكاميرا، zoom ساعة، ساعة قديش؟ الساعة 1. إيه؟ 1:15. 1:15. بدي منك تحكي stop عند أي كرت. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ okay، فرجينا الكاميرا، اسحب، اسحبه، انا مش لازم اشوفه. طيب اسحب، راح ابعد انا، مش لازم اشوفه. okay okay، حفظت الكرت منيح؟ ما حفظتوش، الكاميرا شافته؟ شو الكرت كان تاعه؟ 4 شو؟ okay، اعطيني ايدك، بس اهم شيء هيك لف لي ايدك هيك، لانه نحط فيها اوراق هلا. لف ايدك هيك، ثبت ايدك هيك، ثبت ايدك. حافظ الكرت تاعك؟ حافظ الكرت تاعك؟ شو كان؟ 4 كبة. رح نمشي بالكروت كرت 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 4 كبة، 4 كبة، 4 كبة، 4 كبة، 4 كبة، 4 كبة، 4 كبة. راح نلاقيه اختفى من الشدة. قديش كانت ساعتك؟ تأكد خلال قديش اخفينا الكرت؟ شوف خلال قديش. افتح الكرت، افتح الكرت، فرجينا الكاميرا. شكرا لك صديقي، يعطيك العافية. شو أخبارك؟ طيب ظاهر من برنامج الساحر، حابين نعمل معك خدعة، في مجال؟ خدعة؟ خدعة. طيب بدي أول شيء ترفع لي عن إيدك وتشوف لي قديش الساعة، تعمل لي zoom كاميرا. شباب بس كاميرا، قديش الساعة؟ 2 2:15 وتلت، صح؟ okay، هلا شو بدي اساوي؟ بدي اطلب منك تحكي stop عند اي كرت بالشدة. stop عند اي كرت. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ okay، فرجينا الكاميرا، انا مش لازم اشوفه. خذوا الكرت، مش لازم اشوفه. جاهز؟ كرتك وين؟ كرتك وين؟ بالشدة صح؟ في مجال تفتح لي ايدك بس؟ ايدك. okay. الساعة قديش شفتها؟ رد تأكد لي منها. اثنين وثلاث. قديش؟ okay، ضلك حافظ لانها الساعة كام؟ اثنين وثلث. راح احط الشدة هون. 2:19 بالضبط. ايه؟ 19. okay، بس ابعد لي هاي. ايوه خلص، ايوه هيك تمام. ايوه. قديش الساعة؟ 19. راح اعمل 1 2 3. شو كان كرتك؟ دوبستوني. دوبستوني، خلينا نتأكد إذا الدو موجودة بالشدة. دوبستوني، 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 إذا موجودة بالشدة ولا لا. يعني إحنا بنقدر نخفي كرت بأسرع وقت ممكن بدون ما تتوقع هذا الإشي. الدوبستوني مستحيل تلاقيها بالشدة. هسا بنشوف مع بعض. بس أنا بدي تشوف السرعة الرهيبة اللي أنا أخفيت فيها الدو. خلال قديش أخفيتها؟ دور كم مرة؟ لا بس تأكد لي خلال قديش أخفيت الكرت. أقل من دقيقة. اطلع منيح بس. أقل. تحياتي لك، شكرا لك، يعطيك العافية. شباب يعطيكم العافية، شو الأخبار؟ معك الطيب ظاهر من برنامج الساحر. طيب بتسمعوا بالخفة والخدعة وهاي الأمور؟ بسمع. طيب هسه بدي أنا أشارككم بلعبة. بدي منك تحكي stop عند أي كرت. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ ليه؟ okay اكيد. okay شوف الكرت، انا مش لازم اشوفه، راح الف وجهي. لا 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 لا، خذه واحفظه منيح. احفظه منيح وفرجيه للكاميرا، مش الي بس يعني. جاهز؟ حطه هون. وين كرتك؟ تمام. ايوه بالنص هيك. وين صار؟ ضاع بالنص صح؟ طب لو مسكنا الكروت هيك وعملنا هيك وين بصير؟ بين الاوراق صح؟ تقريبا. ولو جبت انا كبريت امسك الشد بس هيك بيدك. جبت كبريت، اخذنا واحدة، ارفع لي اياها لفوق، ايوه. لو عملنا واحد جاهز. شفت شو صار؟ شو كان كرتك احكي؟ قوى، قوى القبة. ولد القبة. لازم يكون كم كرت ولد قبة بالشدة؟ واحد صح؟ راح يكون واحد. تبع معي، تبع معي. عباك الكروت، ولد القبة الوحيد اللي بالشدة واللي انت اخترته صار شو؟ كله احترام. شو صار؟ طيب بدي اطلب منك كمان افتح لي ايديك التنتين وسكر على هاي الكبريت منيح، سكر عليها وشد قد ما تقدر عليها. هلا بدي منك شو؟ كمان مرة توقف عند اي كرت، احكي stop، هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ okay كمان مرة فرجي للكاميرا، انا مش لازم اشوف، راح الف وجهي. جاهز؟ وين الكرت؟ ايوه الاول. وين صار؟ نص. وهيك صار. طلع بس راح اعمل 1 2 3، خليك مركز معه وشادد منيح. شفت شو صار؟ اعطينا. راح بس اعمل هيك. حافظ كرتك؟ حافظ كرتك؟ بدي واحد منكم يحكي stop عند اي كرت بده اياه. ماشي. stop عند اي كرت. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ لا بدي اخذ الكرت. بدك تاخذه؟ okay فرجينا الكاميرا. انا مش لازم اشوف، دير بالك راح ابعد. حطه هون، فرجيته الكاميرا؟ فرجيته. تمام، كرتك وين؟ كرتي هيو. لما احط هين وين بصير؟ خربط خلص. لما اعمل هيك وين بصير؟ خلص روح. ضاع صح؟ اه. بدي اجيب كبريتي. اه. امسك الشد هيك وامسك بايدك الثانية، حافظ كرتك منيح؟ حافظه. اكيد. كيف بدك تطوله؟ انت شو بدك بالموضوع؟ هلا انا اخذ كبريت، خليك ماسك الشد منيح. يلا. جاهز؟ جاهز. اكيد. جاهز. افتح ايديك التنتين، سكر على الكبريت بايدك الثانية، بايدك الثانية. شو كان كرتك احكيه؟ لا مش لازم احكي لك. مش لازم تحكيه؟ طيب. كرت بتكرر بالشد مرتين. طول لي اللي عرفته يا. ليش اطول لك اياه؟ يا والله. يعطيك العافية. شو الأخبار؟ طيب ظاهر من برنامج الساحل. أهلا وسهلا. طيب بدي ألعبك لعبة، معك ساعة؟ معي. تمام، بدي بس ترفع لي هيك شوي، هاي ارفع لي إياها قد ما تقدر، ارفع لي إياها. هاي قد ما بتقدر، حلو. شوف لي قد ايه ساعتك وفرجي لي الكاميرا خليها اتاكد قديش الساعة، اعمل لي zoom هون. 3 إلا 7. 3 إلا 7. أنا شاطر بإخفاء كروت الشدة. فأنا بدي إياك توقف عند أي كرت بدك إياه، لا خليها مرفوعة، ارفع لي إياها، ارفع لي إياها، ارفع لي، أيوه أيوه ارفع لي إياها كمان كمان عشان الساعة تضلها مبينة. طيب. يلا يلا وقف عند أي كرت، كله stop. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ غيره. أغيره، لا حقه يغير، يلا كمان مرة. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ okay فرجينا الكاميرا، أنا مش لازم أشوف، راح ألف وجهي. يلا أنا مش لازم أشوف ولا حدا يحكي الكرت. جاهز؟ حط الكرت هون بدون ما اشوف برضه. okay هذا عليك، كرتك وين؟ ارفع لي اياها. كرتك وين؟ معك. شوف لي هسه قديش الساعة بالضبط. 3 إلا 5. يا عين عليك، okay اعطيني ايدك. هلا انا راح اخفي الكرت خلال قديش؟ خلال نص دقيقة بالضبط. جاهز؟ نص دقيقة، 1 2 3. شو كان كرتك؟ لا شو كان كرتك؟ بسرعة بسرعة. ولد. ولد، ولد شو؟ أسود؟ إذا شفت الولد الأسود احكي لي على السريع. ولد أسود، ولد أسود، ولد أسود، ولد أسود، ولد أسود، هو الكرت الوحيد اللي راح تلاقيه اختفى من الشد. ولد أسود، ولد أسود، ولد أسود. اختفى. شوف خلال قديش اخفيته على الساعة، شوف قديش خلال قديش. طول الكرت، افتح على الكاميرا. طربوش احمر. نفس الكارت. تحياتي لك حبيبنا، يعطيك العافية. خلينا نكمل بالخليه ونشوف شو بنلاقي مفاجآت. شباب يعطيكم العافية. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. معكم الطيب ظاهر من برنامج الساحر. ايوه برنامج الساحر. بدنا نعمل مع واحد خدعه. مين؟ ايوه ايوه ايوه، انا انسان ثاني، انا في اسوح العامي. مين؟ انت؟ خلاص. طيب وقف وانا اغلبك، تعال يلا خلينا نحل. صح، كل خذ راحتك. صح. كيف الخليل؟ زاكي؟ نعم نعم. طيب هلا انا اول شيء بداية بدي اجيب كبريتي. بتعرف شو يعني كبريتي؟ كبريتي، وهي الكبريتي بدنا ناخذ منها عود ونولع عشان نتاكد انها شو؟ شغالة. كبريت. تفتح ايدك، حط الكبريت وسكر بيدك الثانية عليها. ماشي؟ ماشي. okay. بدي واحد منكم يحكي stop عند اي كرت، احكي stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ okay؟ okay، شوف شو الكرت وفرجيه للكاميرا. جاهز الكاميرا؟ حطه هون. وين الكرت؟ اول واحد. وين صار؟ بالنص. هون ضاع صح؟ راح اعمل 1 2 3. جاهز؟ افتح ايدك. امسك امسك اللي امسك. كرت اللي اخترته ده ولا لا؟ حابب اعمل معك خدعة، عندك استعداد؟ خدعة؟ يعني شو رأيك؟ جاهز؟ طيب هلا احنا اول اشي بدي ترفع عنكم ايدك، بدي الساعة تبين منيح، خليها ايدك هيك مرفوعة، فرجي الساعة قديش للكاميرا، خليها تأكد انا قديش، وانت احفظ قديش الساعة بالضبط. الساعة 3 دقيقتين. 3. انا شاطر باخفاء الكروت خلال وقت رهيب جدا جدا جدا، فلهيك انا بدي هلا تحكي له stop عند اي كرت بالشدة. stop stop، احكي stop. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ هاتها. تاخذ. okay، فرجيه للكاميرا، انا مش لازم اشوفه، راح ابعد، مش لازم اشوف. يلا جاهز؟ okay، حط الكرت هون. كرتك وين؟ بدنا نسكر هون. وين كرتك؟ بالنص. بالنص صح؟ متأكد؟ متأكد؟ كمان مرة احفظ لي قديش الساعة. الساعة 3 3 دقائق. okay، لف ايدك. okay، هلا شو بدنا نسوي؟ بدنا نشوف خلال قديش بنقدر. بس ارفع لي ايوه ايدك هاي هيك، ايوه بدي ارفع السعر فوق شوي. الصور صور مرتبة هاي. طيب نزل ايدك، كرتك وين؟ كرت في النص. طيب حاسس بوجع هيك؟ okay ممتاز جدا. نزل. شو كان كرتك احكي لي؟ 9. 9 صح؟ وكرتك حطيناه بالشدة؟ إذا بتشوف كرتك احكي لي شفته. أو أي حدا من الشباب الموجودين إذا بيشوف الكرت يحكي أنه شافه. ما شفتوش؟ حافظ قديش كانت الساعة؟ الساعة 3. وانت ايه؟ مش عارف حط. مضبوط خويا. تحياتي لك، يلا يعطيك العافية. طبعا بدنا نعمل خدعة سريعة معك. بداية معي كبريت زي ما انت شايف، بدنا ناخذ عشان نسهر وراك شدة. حركة سريعة. بدي هلا تفتح ايدك، تفتح ايدك، تحط الكبريت وتسكر بيدك عليها منيح. حلو؟ وبدي تحكي لي stop عند اي كرت، طبعا وراك الشدة طبيعية. بدي تحكي لي stop عند اي كرت بدك اياه، وقف عند اي كرت بدك اياه. احكي لي وقف عند اي كرت. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ لا بناخذ الكرت. okay، بدي الكاميرا تشوفه، انا مش لازم اشوفه، وانت كمان شوفه. تمام؟ لا لا خليه معي مش مشكلة. جاهز؟ حفظتوا الكرت؟ انا شفته؟ لا. هيك وين الكرت؟ كرت وين هيك؟ بالشدة صح؟ حافظ كرتك منيح؟ شو كان كرتك؟ احكيه عادي هلا. جوكر. احكيه شو كان؟ جوكر؟ جوكر شو؟ الولد. ولد اثباتي. 1 2 3. في مجال الكبريت راح نفتح عادي، نعطيك هاي. شو كان كرتك؟ تأكد؟ تأكد؟ يا كل الاحترام، كل الاحترام. الله يعطيك. تحياتي لك حبيبي. يعطيك العافية. الله يعافيك. شو الأخبار؟ سلامات. شو هالشغلات اللي بتفتح النفس؟ حلوة ومرتبة. طيب معك الطيب من برنامج الساحر. بدي ألعبك لعبة، جاهز؟ جاهز. طبعا أنا مشهور بإخفاء الكروت وتنقيلها وهاي الأمور، لهيك أنا بدي أجيب كبريت، بدي تمسك الشدة هيك، راح آخذ واحدة من الكبريت، ارفع الشدة ونسحر الشدة بداية. جاهز الموضوع، في مجال تحطها بيدك وتسكر عليها بيدك الثانية، أو سكر عليها بيدك هاي ونزل إيدك هيك. الكبريت وين؟ بيدك. بدي تحكي stop عند أي كرت. شو؟ stop عند أي كرت، يعني وقف. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ لا باخذه. okay فرجينا الكاميرا، أنا مش لازم أشوف. يلا. جاهز؟ جاهز. الكاميرا شافت؟ أكيد. شو كان كرتك؟ بنت. بنت شو؟ تأكد. ارفع ايدك. 1 2 3. في مجال تعطيني الكبريت؟ شيء غريب. شو رايك؟ تحياتي لك. بدي اي واحد يحكي له stop عند اي كرت. stop. هون تاخذ الكرت ولا تغيره؟ لا بدي اخذه. okay انا مش لازم اشوفه، فرجيه للكاميرا. فرجيه للكاميرا وكل يشوفه، وانا مش لازم اشوفه. خلاص يلا. جاهز؟ جاهز. متاكد؟ متاكد. برتقال صح؟ وين كرتك؟ ايوه ايوه. okay، كرتك وين صار هيك؟ بالنص. اعطيني الشهادة. لا لا اسحبش اسحبش. okay ها. كرتك وين صار؟ طيب. بالنص. هلا راح مد ايدي على جيبتي شو على طول. كرت شدة. امسك امسك ايوه، خليك ماسك. 1 2 3. حافظ كرتك؟ حافظ. شو كان؟ 4 دينار. متأكد؟ 4 ديناري؟ أنا ما شفتش. اللي شاف 4 ديناري. 4 ديناري. طيب بعطيك واحدة بدالها. شو؟ مظبوط مظبوط كرتك، مظبوط كرتك. هاي هاي سيجارة. هاي السيجارة. ايوه يا شباب. اوعى يا شباب. ايوه. اوعى. طلع عليها. طلع عليها كويس. هيا. وين راح السيجارة؟ ورا اصبعك. طبعا من خلال جولتنا اليوم بمدينة الخليل تفاجأنا بأبو النجم على مدار، بأبو النجم على مدار، وعنده مواهب جد خارقة. فمعاه إبرة هون، معاه إبرة، يلا ركز معه، طلع يلا يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا الله. ايوه ايوه، خلي نصها جوا. يلا يلا يا عيني يا عيني يا عيني، عمالك عمالك عمالك، استعجلش استعجلش استعجلش، عمالك عمالك. شو هذا يا ابو نجم؟ طلع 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 طلع، بس على الكاميرا، وضع على الكاميرا، على الكاميرا، وضع وضع على الكاميرا، على الكاميرا، وضع على الكاميرا ابو نجم. كل الاحترام والتقدير. وهيك بنكون ختمنا جولتنا في مدينة الخليل. استنونا الأسبوع القادم في مدينة جديدة مع برنامج الساحر.